Coucou mes princesses، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. ان شاء الله تكونوا كامل bien وتكونوا جوزتوا رمضان bien. Alors اليوم ان شاء الله رايحين نديروا مملحات بعجينه مورقه سهلة مهله و express surtout. Alors هنايا واش عندي؟ عندي 400 غرام نتاع فرينه، نزيد عليهم 2 ملاعق كبار نتاع زيت وشوية نتاع الملح ونخلطهم très très bien. Voilà البنات، كما راكم تشوفون ندخل كامل هذيك الزيت مع الفارينه ديالي وهذاك الملح، ومن بعد نروح نجيب الماء ونعجن la pâte تاعي، نرجعها القوام تاعها يكون كيما القوام تاع الفطيره البنات، ما تجينا يابسة بزاف وما تجينا طرية بزاف. نعجنها فوق le plan de travail حوالي 2 دقائق فقط، نغطيها ب sachet ولا papier film، نحطها de côté. هنا بالنسبة لهادوك les vol-au-vent رايحة نوجد لهم الحشو تاعهم اللي هو كاس نتاع حليب. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا رايحة نديرهم هاد الحشو على شكل sauce fromage، ورايحه نزيد عليها واحد المكون، على بالي بلي رايحين كامل تندهشوا. Donc voilà البنات، عندنا كاس نتاع حليب، شوية ملح، شوية فلفل كحل، مع ملعقة صغيرة نتاع الفارينه، خلطوهم très très bien بارد في بارد، ومن بعد نروحو نحطوهم فوق النار ونقعدو نحركو بال fouet، ما نحبسوش كامل. Bien sûr هنايا اللي ما عندهاش fouet تقدر تحرك بمغرفه نتاع اللوح، يعني ما نحبسوش كامل من التحراك البنات حتى وين la crème تاعنا تجينا يعني تبدا تثقل لنا شوية. Bon، ما تجيش حاكمه روحها très très bien وما تجيش سائلة بزاف، يعني يجينا القوام تاعها متوسط. كيما راكم تشوفوا درت الملح، فلفل كحل، ملعقة صغيرة نتاع فرينه، خلطهم très très bien بارد في بارد، نحطهم فوق النار حتى وين تعقد لي la crème ديالي. هنايا بعد ما la crème ديالي عقدت، شوفوا كيفاش تجي، يعني تبدا تغلي. هنايا رايحة نزيد عليها ملعقة نتاع زبدة. البنات اللي ما تحبش تزيد، bon انايا باش زدت عقدتها des morceaux تاع بطاطا مغليه. هنا اللي ما تحبش هذاك le goût، ما تحبش تزيدو، واش تزيد؟ دير 2 ملاعق صغار نتاع فرينه. انا درت ملعقة واحده، نتوما تقدروا ديروا 2 ملاعق. كما قلت لكم زدت عليهم ملعقة نتاع زبده، ملعقة نتاع جبن طري fromage portion. تقدروا ديروا هذاك الحبات ولا تقدروا ديروا هذاك اللي نديروه مع البوراك، تقطعوا نص منه، شوية نتاع زيتون dénoyauté. هنايا ما تكتروش الملح parce que كيما شفتوا الزيتون راهو déjà مالح والفرماج مالح. Voilà les filles، ومن بعد نروح نزيد عليه هذاك morceau ات تاع البطاطا مغليه. هادو كانوا قعدوا لي من البوراك، bien sûr ما نرميهمش وما نخليهمش يقعدوا حتى الغد من داك، parce que ماما ما تحبش كي الفريجيدير يكون معمر بصوالح اللي قعدوا من البارح. Donc قلت voilà نستغلهم. هنايا درت la crème تاعي شوية liquide باش نزيد عليها هذيك البطاطا، ومن بعد رجعتهم فوق النار حتى وين عقدت لي هذيك la crème، عاودت نحيتهم، يعني هذيك البطاطا كانت لقت لي روحها وشدت روحها. هنا la pâte تاعي نفتحها بشكل مستطيل، ما تكون رقيقه بزاف وما تكون خشينه بزاف. نجيب la râpe مع 200 غرام نتاع زبدة التوريق. انا هنايا خدمت ب la parisienne تاع بكري، نسكرفجها كيما راكم تشوفوا ونستفها على كامل هذيك العجينة. البنات، 400 غرام تاع فرينه مع 200 غرام نتاع زبدة التوريق، تسمى الفرينة نصها زبدة التوريق. Donc voilà كيما راكم تشوفوا، وهاد المقادير خرجوا لي يعني عجينه لاباس بها، خدمت بها حتى وين شبعنا منها. Donc كيما راكم تشوفوا نلفوا العجينة تاعنا هكذا ومن بعد نغلق هادوك الاطراف très très bien. شوفوا هاد الطريقة ماشي تاع تحكموا وديروا الزبدة داخل la pâte وتقعدوا تخبطوا تنوضوا كامل الجيران. هادي جاية اكسبريس، طريقه سهلة مهله. Donc كيما راكم تشوفوا ونطويها هكذا، يعني كلش راهو موضح امامكم في الصورة. نزيد نطوي مرة واحدة اخرى ونروح نفتحها بالحلال. هنايا ندير شوية فرينه في le plan de travail تاعي كي نكون نفتح في العجينة، وشنو هي ما نكثرش parce que هذيك الفرينة تيبسنا العجينة ديالنا. هنا شوفوا نعاود ندير tour واحد اخر. Donc نطوها بهذا الشكل اللي راكو تشوفوا فيه. نجيبها يعني بالتساوي، ما نديرش جهة خارجة على جهة ولا جهة كبيرة على جهة، non، نديرهم متساويين. نزيد نطوي مرة واحدة أخرى ونزيد نطوي مرة واحدة أخرى، نحاول أني ندخلها ونديرها يعني بشكل متساوي، ونروح نفتحها بالحلال تانيت مرة واحدة أخرى. هنا بعد ما فتحتها دركا رايحة نطويها غير باش نقطعها ونوري لكم كيفاش جات الورق تاعها. sinon نتوما اذا ما كنتوش تصوروا كيما انا ما كان له ديروا هاد ال tour التالي، تقدروا كيما راهي مفتوحة تبداو تخدموا بها كيما تحبوا. تحبوا البنات les cornets، تحبوا les vol-au-vent، les quiches، نتوما واش تحبوا. vraiment تجي هاد العجينة هشيشه وبنتها بزاف هايلة، تقدروا تعتمدوها في طلبياتكم في رمضان في الفطار، même دوكا راهو داخل الصيف تقدروا ديروا بها les projets تاع الكوكا اللي يتباعوا برا، ديروا بها العجب المعجب. هاد العجينة بزاف هايلة البنات، ما تنسوش تجربوها وتخلوا لي في التعليقات، واللي راهم معايا في الفيسبوك وفي الانستغرام بعتوا لي كيما مولفين تبعتوا لي تصاور نتاع les retours ديالكم، كاع الوصفات اللي تجربوهم بعثوا لي تصاورهم هكذا باش نبارطاجيهم عندي في الانستغرام تاعي. اللي ما تعرفش الانستغرام تاعي راح نخليهولك في صندوق الوصف، هو amiraber.officiel فيه 110K. donc voilà، ادخلوا وبعثوا لي، واللي ما راهيش مابونياتو تابونيني. شوفوا التوراق هذاك البنات ما درناش كامل بزاف les tours، درنا غير ال tour الاول ال tour ال deuxième قطعناها. شوفوا التوراق يجي ما شاء الله، يعني ما تعبكم ما طيح لكم يديكم. ومن بعد هنايا عندي هاد القالب، نتوما القوالب اللي تحبوا ديروهم. هنا عندي bouchon، ما عنديش moule مدور، رايحة نستعين بال bouchon. voilà البنات، هنا الحبة تاع البيض تاعي ما كسرتهاش، نسحق هذاك البياض نديرو من تحت ونزيد هذيك الطبقة من الفوق. donc هادو كيما قلت لكم les vol-au-vent. voilà نلصقهم، من بعد هذيك نحطهم de côté. ال four تاعي نكون سخنته على 180 درجه. هنايا البنات ال four ما يكونش سخون بزاف، وتدخلوهم. و bien sûr هنايا هذيك الحبة تاع البيض عاود خلطها هكذا باش تعطيني هذيك la dorure من الفوق. من جهة واحدة اخرى هنايا كنت غد من داك هذاك اللي قعد لي من هذيك العجينة، درت تشكتشوكه يعني بصل وطوماطيش، زدت لها شوية تاع poulet haché، خلطهم très très bien، شوية ملح شوية فلفل كحل. هذيك العجينة فتحتها درتها في هاد le moule تاع الكيش ولا تاع les tartes، تسموه كيما تحبوا نتوما. حطيت هذيك la farce تاعي نمشيها très très bien، ونزيد نغلق ب une couche واحدة اخرى تاع العجينة، نزيد نفتح العجينة ونغلق une couche واحدة اخرى. bien sûr هنايا هذيك la pâte التحتانيه اللي درتها في ال plat ثقبتها بالفرشيطه، ثقبوها bien البنات هكذا باش ما تطلع لكمش وما تخسر لكمش la quiche تاعكم. كيما راكم تشوفوا ستفتها très très bien، زدت عليها شوية نتاع فروماج. هنايا اختياري، تحبوا ديروا fromage râpé، تحبوا ديروا fromage normal، تحبوا ما ديروش كامل الجبن. وراني رايحة نحط لكم la vidéo البنات، restez branchés، نتاع الحليب تاع شكاره الفاسد كي يخسر لكم الحليب كيفاش ديروه جبن طري لذيذ، واش نقول لكم بنتو تهبل. donc toujours restez branchés، رايحة نهبلكم بالوصفات ان شاء الله. alors كيما راكم تشوفوا زدت غلقتها من الفوقه، ومن بعد نحو هادوك الاطراف بالحلال ولا بالموس، يعني الطريقة اللي ساعدتكم نتوما، ونروحو ندخلوها لل four. bon هنايا قبل ما ندخلها لل four حندهنها بالبيض، نديرلها شوية تاع سانوج شوية تاع زيتون، يكون اختياري يعني نتوما واش تحبوا. حنديرلها واحد ديكور جوغ، حنقسمها هكذا غير شوية بالموس، ماشي نقطع حتى لتحت، c'est juste من الفوقه. ندخلها le four تاعي اللي يكون مسخن على 180 درجه، نطيبها من تحت حتى نشوفها حمارت لي très très bien من تحت، ومن بعد نشعلها من الفوق ونزيد نخليها تتحمر très très bien من الفوق، ونقدموها البنات بالصحة والهنا، تجي تهبل. نتمنى ان شاء الله تجربوا كامل وصفاتي اللي راني نحطهم لكم. ما تنساوش like واشتراك في. في القناة، وما تنساوش الانستغرام تاعي البنات تاني تزيدوا تشتركوا فيه. راني نشارك معكم يوميا les stories، يوميا نعطيكم وصفات في les stories، les astuces في les stories، و même نزيد نحط لكم في les reels، وراني نزيد لكم les vidéos لهنايا في اليوتيوب. انستغرام اللي هو amiraber.officiel. Donc voilà، شوفوا كيفاش يجوا منفخين مغونفليين بزاف هايلين ويجوا عاليين. عاد انا ال moule تاعي صغير وجاو هكذاك وجاو مغونفليين عاليين، الله الله، واحد البنه يا البنات ما نحكي لكمش، يهبلوا. هاد la pâte feuilletée لازم عليكم تجربوها. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا، من بعد زينتهم بهذيك حبه زيتون، شوية ورقة تاع معدنوس. شوفوا الداخل كيفاش يجوا منفخين مو مورقين. نتمنى ان شاء الله la recette تاع اليوم تكون عجبتكم. صحة رمضانكم وصحة فطوركم، وقعدوا اوفياء لقناة اميرة بير DZ وجميع وكامل les réseaux sociaux دياولي. Alors انا نخليكم، تهلاو في روحكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم وصحة سحوركم.